السلام عليكم بنات، شلونكم؟ اخباركم؟ طبعا اليوم راح اسوي عصير، راح اسوي الفطور وراح اسويها عصير. عندي هنا جزرايتين كبار، غسلتهن وقشرتهن وراح اسلقهن، وعندي هنا برتقالتين هم كبار راح اقشرهن واطلع الحبل بداخلهن. عندي هنا هذا الجزر برد وهذا الثلج، وعندي هاي برتقالتين، وعندي شكر راح اخلي عليهن، وشوية رشة لامندوزي لان البرتقال ما بيه حموضة حلو، والجزر همات حلو، فلازم شوية حموضة. برشة شوية خفيفة براس خاشوقة الشاي، يعني هيك أنا بس. هنا خليت الجزر وخليت ثلج، لازم ثلج بيه، وخلي البرتقال، واخلي عليه 6 خواشيق شكر، خواشيق اكل شكر، وانتو حسب الحلا حسب الرغبة، تحبونه حلو تحبونه وسط. وخليت رشة لامندوزي شوية بس. طبعا بنات والله الطعمة صار كلش طيب، بعد طبيعي، احسن من هذا اللي نشتريه. وهنا خليت كوب مي عليهن. وهنا شغلت الخلاط وما يطولون بسرعة ينخلطن وياكم، وطعم والله صار يجنن، او هيجي ثخين حيل طيب صار طعمه. وهاي سويت لي تقريبا زدته مي لان هو ثخين حيل صار ثخين، شوف شلون حيل صار ثخين، فخففته بمي بارد، خففته بمي بارد وصار لي ما شاء الله يمكن سراحية ونص سوالي هاي البرتقالتين والجزرايتين الكبار. شوف الثخن ماله شلونه، لازم يتخفف. ها عندي البرتقالتين والجزرتين سويت وكمل عصيرنا، والله صار طعمه يجنن طبيعي بعد، ما بي لا الوان ولا ما اعرف شنو. طبعا اليوم راح اسوي فطور سهل وبسيط، رادوا فلافل وتقلاو وياها باذنجان وبتيتة، ملينا من هاي الشغلات، فهاي خفيفة وصارنا هواي ما مسوين هيجي. قليت بتيتة وباذنجان، هنا سويت طماط حمص وجاي اقلي اني، حضرت المواعين هماتينه. وهنا الفلافل هماتينه قليتها، وراح اسوي زلاطة. وهنا الحلاوة مالت التمن. طبعا حلاوة التمن أنا شرحت لكم عليها في فيديو سابقة مسويتها، نفس قياس التمن تخلون شكر، قلاص إلا ربع شكر وقلاص إلا ربع التمن، طحين التمن، و4 قلاصات مي وهيل. طبعا هنا سويت اللبن، الحلاوة كملتها وصبيتها. طبعا هنا ساعة تنطر، ساعة تطلع شمس، شوف شلون صورت لكم هاي الغيوم طلعت ما شاء الله ورا ما مطرت، سبحان الله الجو يحير، ساعة مطر ساعة شمس. شوف هالغيوم شلون طلعت. وهنا عندي الورد فتح ورد، ورد فتح ورد طلع ورد. راح اصب الفطور. طبعا هنا انا كملت الفطورنا، ها صار خير ونعمة من رب العالمين. عندي هنا صمون والبوتيتو والباذنجان والفلافل، وهاي الشوربة سويتها. وهذا اللبن والعصير. سهمنا سهمكم ألف عافية، مع السلامة.